السلام عليكم، كي راكم دايرين غاية؟ لاباس؟ ان شاء الله كاع تكونوا في نعمه. في الفيديو تاع نهار اليوم غادي ندير معاكم مشروع، ولا غادي نخدم معاكم مشروع يتمشى باذن الله على مدار السنة. شنو نستحقوا فيه؟ مصروف 150 الف. ما تقوليليش ما عنديش، تسلفي على جارتك، خدميه انت واختك، المهم ما تقعديش هكا. الحاجة الاولى نسحقوها هذه شكاره تاع الحروف اللي كنت خلصتها 100 الف، تخدم لك انواع متعددة وتخدم لك بزاف تاع الاساوير. وهنايا عندي تانيك الخيط المكرامي اللي كنت شريته 45 الف. غادي ندي انا ثلاث خيوط. الخيط الاول نستحق فيه 30 سنتيم، والخيط الزاوج 95 سنتيم، والخيط الثالث 20 سنتيم. دوك تشوفوا هنايا، هذا هو الخيط الزاوج 95 سنتيم، والخيط الثالث 20 سنتيم. ها هي 95 سنتيم، والخيط الثالث كنت درت فيه 20 سنتيم. كما راكم تشوفوا هنايا ثلاث خيوط. هنايا غادي نجيب مخده باش تساعدني في الخدمة. وهادو الخيطان نفس المقاس تاع هادوك الكحلين اللي خدمت بيهم شواله. هنايا باش تشوفوا غاية وتفهموا مليح مليح مليح، جبت هذا ال cordon اللي يكون باين. والالوان هنايا كنت شريت غير داك اللون الاسود، ما لقيتش même هادوك تاع الحروف، les pierres تاع الحروف تانيك ما لقيتش الوان واحد اخرين. كانوا كاينين واحد اخرين بصح ما عجبونيش، خيرت غير هذوك. تما في اللكحل ما بانوش غاية، على بها قلت ندير هذا ندير في هذا ال cordon وندير الوان واحدة اخرى باش يبان لهم غاية ويفهموني اكثر في الخدمة. شوفوا هذاك الخيط الابيض ولا ال cordon الابيض هو اللي فيه 30 سنتيم. ركزوا معايا مليح، هذاك الخيط الابيض هو اللي فيه 30 سنتيم، اما هذا الخيط ال rose ولا التشيني هو 95 سنتيم. المقاس تاعه اللي قطعته هنايا فيه 95 سنتيم. كما راكم تشوفوا غادي ندير العقدة الاولى. هنايا غادي نخدموا الغرزه المستويه ولا المستقيمة في المكرامي، حاجة سهلة. شوفوا انا راني هضرت بزاف، ما شفتوش الاول ولا ما فهمتكمش بالاول. دوك نحاول نفهمكم في الغرزه الثانية ولا في الغرزه الثانية، دوك تشوفوا، ولا في العقدة الثانية. شوفوا هنايا هذه تتكلم عقده. شوفوا غادي ندير دائرة ولا نصف دائرة كما راكم تشوفوا، والخيط الثاني اللي يكون على اليمين نفوته تحت الخيطان في زوج، يعني تحت الخيط الابيض وتحت الخيط اللي يكون في الايسر اللي كنا جبناه في الايمن. هي تركزوا مليح دوك تفهموا. نعاود نغدا للجهة الاخرى تاني، كندير نصف دائرة والخيط الايسر نفوته من تحت الخيط هذاك التشيني وتاني الخيط الابيض. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هنايا غادي نعاود بنفس الطريقة تانيك مع هذه اللي غادي نخدم بها الاسواره. قلت لكم غير باش تفهموني درت بهذاك ال cordon. غادي ندير نفس الطريقة، هذا اللي كان المقاس تاعه 30 سنتيم هو اللي غادي نثبته الاول، هو اللي غادي ندير الغرز فوقه ولا ندير فوقه العقد، وهذا الخيط اللي كان فيه 95 سنتيم نجيب الوسط تاعه. هي نخلي غير واحد المسافة هكاك ما بين عند وين راني دايرة l'épingle وغادي نخدم. شوفوا هنايا، هنا غير ما راهش مساعدتني الكاميرا وكاع، وماذا بيكم تتعلموا في ال cordon هذاك، من بعدها عادة تتعلموا في الخي ولا في ال cordon هذا تاع المكرامي اللي يكون صغير. بهذه الطريقة تاني كنجيب النصف دائرة الاخرى ونعقد بهذا الشكل ونكمل معاها كاع. غادي ندير انا ست عقد، هي على حسب الاسم. هي غادي ندير انا ست عقد، هنايا راها ست عقد. هنايا على بها ما بغيتش نخدم لكم في هذا. شوفوا هنايا راها باينة شوية، ما بغيتش نخدم لكم في الخيط الرقيق. انا راني نعت لكم هنايا في كل تدرج هكاك نعدوها عقده، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. أنا خدمت كيما هكاك. وهنايا غادي نركب هذوك الحروف. غادي ندير مروة كما راكم تشوفوا. هي على حسب الاسم قلت لكم ديروا العقد. كاين اللي اسم يجي صغير كيما هالة، زهرة، كيما هكاك يجي الاسم صغير، تكثروا في العقد بهذا الشكل. ندخل كاع الحروف ونزيد نثبت ليها بال épingle ونقعد نخدم بالوحدة. هنايا دخلت حبه تاع كيسموه تاع حرف، وغادي نفس العقد. نزيد نكمل بنفس نفس الخدمة اللي بديت بها الاولى. تسمى ندير نص دائرة على اليسار، ونجيب الخيط نتاع اليمين نفوته من تحت اليسار، وتانيك تاع الخيط المستقيم راني دايرته، ونعاود تانيك ندير العكس. تسمى تانيك نخدم باليمين. راهي سهلة، غير دقوا فيها دوك تفهموا بهذا الشكل. ونهود معاها هنايا انا غادي ندير زوج عقد ونزيد اسم الاخر ولا الحرف الاخر. ندير زوج عقد ونزيد الحرف الاخر، نزيد زوج عقد وندير الحرف الاخر. سهلة الخدمه، ماشي صعيبة بزاف. وكاين اللي زعما كان يجوها غاليين هادو الحروف وكاع، تخدم ب les bouges الاخرين اللي يكونوا شوية رخاص. هنايا غادي نقلع هذاك الزوائد بعد اللي كنت كملت. تما درت 6 الفوق و6 لتحت بالحروف، استغفر الله الغفور الرحيم، ولا بلا الحروف. هنا غادي نحرق وندور هكاك باش الخدمة تجي نقية. غادي ندورها للداخل. هنا راكم تشوفوا، هنايا غادي نقول لكم، هنايا كي تتلف لكم تقولوا زعما كنا الخيط دروك ندورها من جهة اليمين ولا من اليسار. شوفوا عند وين تشوفوها الخيط خارج، عند وين تكمل العقده، عند وين تكمل العقدة هي اللي تدوروها. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. كيما هذيك هي العقده، هي تما كاين هذاك الخيط هو اللي ندوروه، زعما نشكلوا به نصف دائرة ونكملوا بنفس الطريقه. هنا ثاني غادي نقلع هذوك الزوائد وغادي نثبت. هنا ما كانوش عندي les pierres ولا les bouges قد هذا ال cordon، على بها ما فهمتكمش في الطريقة في هذاك الكبير. غادي دروك نخدم معاكم هذا ولا عند وين اللقيه. غادي نجيب ال cordon الكبير هنا باش تفهموني غاية. هنا غادي نساويه باش يجي قد قد، زعما كيما الجهة اليمين والجهة اليمين. شوفوا كيفاش غادي نخدم. هنا لقيتهم في زوج مع بعض، وغادي نجيب هذاك ال cordon اللي كنت قسته 20 سنتيم. شوفوا الخدمه، غادي نشكل نص دائرة منه، وال cordon اللي ملهيه ندخله في داك الثقب ولا في ديك النصف الدائره. هاي تشكلت عندنا عقده تاني هكاك، ونقعد نخدم بالعكس بهذا الشكل. وهنايا البقايا ولا هذاك ال cordon الزائد ان نكويه ونساويه، وهذا هو الشكل النهائي تاعه. شوفوا خرج شباب ما شاء الله. يكون ب couleur واحد اخر يخرج شباب بالبزاف. هنا من شغل راه كحل في كحل، ما راش باين غاية، بصح العقد راهم باينين، متفوره علامه. هنا يكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في رواحكم، في امان الله، مع السلامه.